نوريك سر من الاسرار ديال الزاوية ديال ابا السعديه اللي ان شاء الله غادي تكون. راه كاينه واحد الدورة خطيرة غتكون في جميع انحاء العالم، دوره ماشي روحانية، ربانية 100%. الناس اللي بغات تدخل تشوف العوالم الاخرى وتشوف العلوم علم الكتاب كيفاش داير، اللي بغات تجبد الطاقة ديالها وتعرف الحقيقة. الانسان فين كيعرف الحقيقة والله العظيم كيطلق الدنيا وما فيها، كيعيش. عيش حتى واحد ما يقول لك يقلع لك، عيش داكشي اللي عطاك الله، ولكن عيش معك الناس. كول وكل، هذه هي القاعدة. الا كلتي بوحدك ما عمرك تعيش في اي دولة. كول وكل، تهلا في راسك وتهلا في الناس، وغادي تشوف واحد العلوم اللي هي عجيبة. انا خليتها الحمد لله، ارتقوا الطلبة عندي، شي طلبه ما شاء الله ما شاء الله اولياء، اقسم بالله حتى اولياء. وشكرا للطلبة. وهذيك الدورة غادي نتكلم على هاد الايام هادي. السبب اللي خلاني ما نطلعش الثمن في الدورة هما الطلبة ديالي. علاش؟ لانني كنت مريض وداو معايا، وشكرا للناس كاملين اللي داو معايا، لانه صدموني في هذاك الفيديو. اسمع، وكنشكر الاخت رزان. ها شنو بغيت نحقق لك انا. اسمع. السلام عليكم، انت مريم كي دايرة؟ بخير، الصحة لاباس، كلشي مزيان؟ باش نطول عليك، بغيت نبشرك واحد البشرة ساره. فرحت البارح والله العظيم الا فرحت. ولدي كان كيمشي مع صحابو دايما، مشى عول هز حوايجو مشى غيبات معاهم. كنطلب جالسة كنطلب الله، كنطلب، وصلت ل 12 وهو يرجع للدار، ما بقاش بات معاهم. الحمد لله. سلمي على الشيخ وقولي عليه واحد البشرة ساره عندي، الله يعطيك الخير، وبغيت نفرح. كتحس بها فرحانة. شنو قالت؟ ما قالتش مشيت عند فقيه ولا شواف درت لي شمعة ولا درت لي خرقه ولا درت لي قالت لك بقيت كندعي الله. هادشي اللي بغيتكم توصلوا ليه، والله الذي يشهد الشخص لاي واحد كيتفرج فيا، انك لو صلحتي العلاقة ديالك مع الله وكنت صبارا في دعائك متيقنا من اجابه الله عز وجل لك، اقسم بالله حتى تاتيك الدنيا وهي راغبه بكل ما فيها. الدنيا تجيك وانت كتقول لها لا حبسي. اقسم برب الكعبة ان الله عز وجل يحقق لك كل شيء، ولكن مصلح العلاقة مع ديالك مع الله. راه هادشي اللي غيكون في الزاوية. كيف ارتقي الى الله؟ كيف اكون مستجاب الدعوة؟ كيف تاتي الدنيا وهي راغبه لي؟ هادشي اللي بغيت نوصلك ليه. الا دخلتي الزاوية غتوصل لهادشي، تمام؟ يعني العلو، تمام. نسأل الله التوفيق. اللي بغى يتواصل معنا 06 49 99 00 37. نحدي معكم بعد 06 00 29 20 20. اوصل واحد الوقت ما بقيتش غندير لدون، غنسلمو. المهم راه واحد الاخت ما شاء الله سلمت لدون، غنزيد نسلمو لشي وحدين. شفنا غنوقف غيبقاو خدامين الناس لدون الاخرين. غادي نتكلفوا بامور اخرى ديال العبادة ديال الزهد. انا خصني ندخل الاوراد الكبرى. دابا ما بقيتش كندير الاوراد الاول، كندير الورد الاوسط. الا دخلت الاوراد الكبرى ماشي غادي تبدا تشوفني، غتبدا تشوفني في الحقيقة غتكون جالس غنوقف عليك بحال هكا، فهمتي؟ ولكن كنحس براسي باقي صغير شوية، كنقول بلاتي شوية نكبر شوية صافي، تنحس براسي يعني داكشي جات صافي ساهله. ديك الساعة غنوريكم العجائب. اعانكم الله.